السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد المخصص لدرس المقاومة الكهربائية la résistance électrique. Alors j'espère que vous allez bien et on va commencer donc continuons les cours concernant l'électricité. Donc voilà. Alors la résistance électrique المقاومة الكهربائية. في هذا الدرس غنتعرفوا على مفهوم المقاومة الكهربائية والرمز ديالها والوحدة ديالها والجهاز باش كنقيسوا الشدة ديالها، يعني شحال القيمة ديالها. مفهوم؟ إذا la première chose, donc la notion de la résistance électrique, donc pardon, oubliez ça pour l'instant. Alors la notion, donc مفهوم المقاومة الكهربائية. alors donc اول حاجه غنتعرفوا عليه هما لي كوندكتور اوميك. لي كوندكتور بالعربيه هما الموصلات الاوميه. اوميك يعني اللي فيهم مقاومه ار، اللي فيهم المقاومه هما دوك الموصلات اللي فيهم مقاومه ار. يقدر يكون سليك، يقدر يكون مثلا جهاز تخين، يقدر يكون اي حاجه فيها مقاومه داخليه راه كنسميه كوندكتور اوميك. نشوفوا لا ديفينيسيون ديالها. Alors les conducteurs ohmiques sont des dipôles non polarisés de forme cylindrique. يعني هما ce sont des dipôles non polarisés. non polarisés يعني ما فيهمش القطب موجب هنا ولا القطب السالب هنا ولا داكور. ils ne sont pas polarisés. la forme ديالهم il est cylindrique، يعني la forme ديال اسطوانه dont les deux bornes sont identiques. يعني la borne ما عارفينش فين هي لا بورن بوزيتيف ولا بورن نيجاتيف، يعني زو سون ايدونتيك يعني متماثل ولا متشابه. caractérisé par une grandeur électrique appelée résistance، كتميز ليا بواحد المقدار كهربائي كنسميه la résistance. c'est clair. alors هاد لو grandeur، cette grandeur se note grand R. l'unité internationale ديالو هي الاوم. الاوم d'accord. le symbole ديال هذا الاوم هو هذا كنسميه اوميغا. سي لا لتر غريك كنسميوها اوميغا. سي كلير. مزيان. شوفوا امثله ديال هاد لي كوندكتور. دونك هذا سي ان كوندكتور، هذا سي ان كوندكتور اوميك. هذه ليماج ديالو. سي كلير. عنده واحد لا فورم سيلندريك، عنده واحد لا فورم ديال اسطوانه. نشوفوا الرمز ديالو يعني الرمز سامبول نورماليزي. Donc هذا هو لو سامبول نورماليزي ولا كونفونسيونيل دو كوندكتور اوميك. وهذا الا كتلاحظوا ما عنديش هنايا بوزيتيف ولا نيجاتيف. علاش؟ لانه الي نون بولاريزي. نون بولاريزي يعني يقدر يدخل له كورون من هنا، يقدر يدخل من هنا. سي كلير. مزيان. alors on représente un conducteur ohmique par le symbole. donc هذا هو لو سامبول ديالو. وهذا سي كلير. مزيان. كاينين الوحدات ديال هاد لونيتي هادي، كاينين الوحدات ديال لونيتي ديال اوم. كاين لو كيلو اوم، كيلو اوم. كاين لو ميغا اوم، تيل كو واحد كيلو اوم كتساوي ليها 1000 اوم اللي هي 10 أس 3 اوم. واحد ميغا اوم هي مليون اوم. مليون اوم 10 أس 6 اوم. مفهوم؟ لازم اون باس. الوغ نشوفوا دابا التاثير ديال لا ريزيستونس في واحد لو سيركوي الكتريك. نشوفوا دابا ديك المقاومه شنو هو الدور ديالها في واحد لو سيركوي الكتريك. مثلا الا عندي واحد لو سيركوي الكتريك فيه ان بيل وفيه واحد لا لامب، ونشوف الا زدت المقاومه نشوف كيفاش غادي تاثر ليا على ديك لا لامب. مفهوم؟ اكسبيريونس. Donc on réalise le montage ci-dessous et on mesure l'intensité du courant dans le circuit en milliampères. دونك غناخدو واحد لا لامب اللي هي هادي، وغادي نقيس شده التيار اللي كدوز ليا في هاد لا لامب. غناخد لامبيرمتر. فوالا. دونك غناخد لامبيرمتر وغادي يدوز ليا واحد شده التيار من الجينيراتور اللي هو هذا. دونك هذا يقدر نسميه بيل ولا جينيراتور بحال. دونك بيل نسميوه بيل، عمود. غيدوز ليا التيار الكهربائي من لامبيرمتر وغيدوز ليا من المصباح. دونك الا داز من المصباح اش يوقع؟ غادي المصباح غادي يشعل. مزيان. غنشوف دابا الا زدت لا ريزيستونس. قبل غنشوفوا شحال عندي ديال لو كورون. شحال كيساوي لي لو كورون؟ كيساوي 220.
إذن la valeur indiquée par l'ampèremètre est 220 milliampères. غنشوف دابا إلا زدت مقاومة ولا conducteur ohmique. Donc on branche en série avec la lampe un conducteur ohmique R1 et on remesure l'intensité du courant. Donc غنحطو واحد la résistance ici وغنعاودو نقيسو شدة التيار ونشوفو شحال غتعطينا شدة التيار. إذن ها هو دونك حطيت واحد لو كونديكتور اوميك هنايا سي كلير وغنشوف شحال عطاني. دونك فوالا لو سامبول. دونك حطيت R1 ici وغنشوف دونك شحال كتعطيني 108. Donc la valeur indiquée par l'ampèremètre est 108,1 milliampères. اشنو كنلاحظ بان l'intensité du courant il est comment واش diminué ou augmenté. Bien sûr il est diminué. Très bien. Donc observation, l'introduction d'une résistance dans un circuit en série fait diminuer l'intensité du courant dans tout le circuit. Et l'introduction est إدخال مقاومة في واحد لو سيركوي مركب على التوالي ينقص من شدة التيار الكهربائي. Conclusion. إذا لو conclusion c'est quoi le rôle؟ يعني الدور ديال la résistance. Le rôle de la résistance dans un circuit est de faire diminuer l'intensité du courant. يعني ملي نقول لكم شنو هو لو رول يعني الدور غتقولوا ليه الدور ديال لا ريزيستانس هو diminuer l'intensité du courant. ندوزو لي رومارك. Les remarques, يعني ملاحظات. Plus la résistance présente dans un circuit est élevée, plus l'intensité du courant électrique dans ce circuit est faible. يعني قد ما كانت R la résistance كبيرة قد ما كانت I l'intensité du courant صغيرة. مفهوم؟ الثانية ملاحظة الثانية la place d'une résistance n'a pas d'influence sur l'intensité du courant. يعني فيما حطيت la résistance ما عندوش تأثير على l'intensité. مفهوم؟ Le meilleur conducteur يعني أحسن conducteur ohmique يعني أحسن conducteur possède une résistance électrique faible. إذن الموصل الجيد له مقاومة ضعيفة. Les isolants ont une résistance électrique trop grande qui empêche le passage du courant. يعني les isolants شنو هما؟ يعني هما العوازل عندهم واحد المقاومة كبيرة بزاف داكشي علاش ما كيخلوش ليا لو كورون باش يدوز داكشي سميناهم عازل. مزيان دوزو لا غروند 2 لا بارتي 2 détermination de la valeur d'une résistance électrique. دابا في هذه الفقرة هذه غنتعرفوا كيفاش نحسبوا القيمة ديال R. ديك هاد R هذه غنشوفوا كيفاش نحسبوا هذيك R. سي كلير. أول حاجة غنستعملوا ما يسمى ب لو كود دي كولور. ترقيم بالألوان. لو كود des couleurs. Chaque conducteur ohmique porte des anneaux colorés et chaque couleur correspond à un chiffre comme l'indique le tableau suivant. قال لك سيدي كل كوندكتور اوميك اللي شفنا في الصوره الاولى اللي عقلتوا لها اللي عندها فورم سيلادريك عنده شريطات ملونين. هذوك الشريطات الملونين كل لون كيمثل ليا واحد القيمه كيمثل ليا واحد لو شيفر. صافي مزيان. احنا دابا نعرفوا دوك الالوان. اذا عندي هنا الكحل القهوي الحمر البرتقالي الصفر الخضر الزرق بنفسجي الكري والبيض. الا عندي الصفر راه زيرو، الا عندي البني راه كيمثل لي رقم واحد، الا عندي الاحمر كيمثل لي رقم جوج الى اخره. مفهوم مزيان. اذا دابا هذا كوندكتور اوميك، مثال ديال كوندكتور اوميك قلت لك عطيني القيمه ديال هذه المقاومه شحال. اشنو غندير؟ غادي نمشي نشوف لو شيفر نيميرو 1. عندي لو شيفر نيميرو 1 شحال هو؟ لو جون. شحال هو لو جون؟ لو جون هو 4. دونك غنمشي نكتب 4، نمشي ندير لهنا وندير 4. ونجي الشريطه الثانيه عندي هو لورانج شحال؟ 3. دونك غنمشي ندير 3. وهاد لو شيفر الاخراني لو نومبر دو زيرو شحال عندي؟ لو زيرو شحال عندي هنا؟ عندي القهوي. دونك لو مارون شحال من لو مارون؟ يعني واحد. شحال من زيرو غندير؟ غندير واحد زيرو. دونك ها هو صافي. دونك ديما في لو كود هذا توليرون، هذا كتسمى توليرون محايد، ما عندوش دور. صافي. اذا وقت ما بغيت نحسب القيمه ديال واحد المقاومه شنو كناخذ جوج ارقام الاولين كنكتبهم، والرقم الاخراني هو عدد الاصفار. مفهوم مزيان. شوفوا مثال اخر.
Donc pour lire la valeur de la résistance, il faut d'abord placer le conducteur ohmique dans le bon sens et suivre la méthode suivante. مزيان. Donc le bon sens هو انني نحط هاد les trois chiffres اللي عندي هنا نحطهم على اليمين وهاد لو ديرني شيفر على اليسار. داكور مزيان. دابا نشوف شحال عطيني هادي. دونك عندي هنا لو مارون. غنرجع نشوف لو مارون شحال. لو مارون سي 1. دونك غنجي ندير 1. سي كلير. ونرجع اش من كولور عندي الاخرى. عندي لو فير. لو فير شحال 5. غنجي لهنا وندير 5. La troisième couleur c'est le bleu. يعني شحال من صفر غندير. دونك لو بلو 6. يعني شحال من صفر غندير؟ غندير 6 ديال الاصفر. دونك غندير 1 2 3 4 5 6. سي كلير. دونك ار هي 100. دونك عندي هنايا 15 مليون. دونك عندي هنايا 15 مليون. دونك اشنو غندير؟ غندير ار égal 15 fois 10 à la puissance شحال؟ 1 2 3 4 5 6 à la puissance 6. الوحده ديال ار شناهي؟ هي اوم. يقدر نكتبها بهذا الشكل هذا. شحال هي 10 و6 اوم؟ هي كيلو. هي شحال؟ ميغا اوم. دونك غندير 15 ميغا اوم. سي كلير. مزيان. جيسبر تكون فهمتوا الطريقه ديال الحساب. اون باس. ممكن عاوتاني نحسبوا ار باش غنحسبوها بواحد الجهاز اللي سميتو الاوم متر. مزيان. كاين واحد الجهاز اخر اللي سميتو لو ملتيمتر. هاد لو ملتيمتر كيجمع ليا ما بين لامبيرمتر و لو فولتمتر او الاوم متر. Donc le multimètre est un appareil qui peut mesurer la tension, l'intensité, la résistance. C'est un voltmètre et c'est un ampèremètre et c'est un ohmmètre dans un seul boîtier. يعني واحد العلبة فيها l'ampermètre والvoltmètre والohmmètre. دابا كيفاش غنحسب هاد l'ohmmètre؟ Donc utilisation du multimètre en mode ohmmètre. شنو غندير؟ غناخد هذاك الملتيمتر. Donc je dois placer le sélecteur. يعني داك السهم غندورو لجهة الملتيمتر. غندورو لجهة الاومتر يعني لو سامبول اللي عنده اوم. وغادي شنو؟ utiliser les bornes com et oméga du multimètre. Donc غادي ندخل الكوم هنايا وغندخل الاوم هنايا. دونك هاد السلك هذا غندخلو في الرمز اللي هز ليا اوم وهاد السلك غندخلو في الرمز في البلاصه اللي هز ليا الكوم. Commencez par le calibre maximum. Ensuite, passez au calibre inférieur pour obtenir une plus grande précision de la mesure. Donc, le chiffre 1 s'affiche, le calibre est petit ou inférieur à la valeur du résistance. Donc, il a atteint le chiffre qui est 1, وحتى واحد الفاصلة راه la valeur de la résistance كبيرة. يعني le calibre اللي اختاريت il est plus petit. La valeur affichée sur l'écran est exprimée en unité du calibre. Donc هذا c'est un ohmmètre. هذا هو الرمز ديالو. Donc j'espère que c'est clair. On passe à les exercices pour mieux comprendre. Donc si vous arrivez ici, il a merci de laisser un message ou bien un commentaire. Et allez, à bientôt.